السلام عليكم. غادي نكمل لابارتي الثانيه في لي سيرفور ويب في اباتش كونفيغوراسيون ديال اباتش. قلنا دي دو ميثود الاخرين ديال ميم كي يوتيليزيو الكونفيغوراسيون كي يوتيليزيو ان اكسي ولا اون اوثنتيفيكاسيون على يد ديال واحد اليوزر والباسورد ميم نون سيكوريزي. علاش لقينا بلي نقدروا نشوفوا كاع ديك اليوزر والباسورد اللي نقدروا بالواير شارك مزيان. باش نسيكوريزيو الترافيك يشونجي ما بين واحد لو كليون و السيرفور، قلنا غادي نوتيليزيو الاس اس ال بروتوكول. اس اس ال فاش نهضروا على سيكوريتي دي ترافيك في الويب اوتوماتيكمون كيمشي بالنا اتش تي بي اس، داك القفل الصغير اللي تيكون في النافيغاتور، داك القفل الخضر اللي كيكون هنا صغير مزيان. نهضروا على البروتوكول اس اس ال. قلنا باش نسيكوريزيو هاد الترافيك غادي نوتيليزيو اليد، غادي نوتيليزيو بروتوكول تي ال اس اللي هو لو ديفلوبمون ديال بروتوكول اس اس ال en se basant على دي سيرتيف لي سيرتيفيكا. غادي نسوبريمي هنا، نسوبريمي هنا مزيان. كيفاش كتخدم ولا كيفاش غدوز على البروسيدور ديال لي سيرتيفيكا؟ واحد لو كليون قبل ما يكونيكتي غادي يصيفط واحد لها الكليون، غيصيفط واحد كلاينت هلو ميساج، كلاينت هلو ميساج. شنو غيصيفط في هاد كلاينت هلو ميساج؟ غيصيفط للسيرفور لي كلي ولا لا لي زالغوريثم ديال الكريبتاج ولا ديال لو شيفرمون اللي كيسوبورتيهم هاد لو كليون ولا هاد لو نافيغاتور ديال لو كليون مزيان. لو سيرفور غادي يجاوبو تا هو بواحد سيرفور هلو. اش غيصيفط ليه؟ غيصيفط ليه واحد لاسيرتيف ديالو اللي فيها لي زانفورماسيون على السيرفور، و غيصيفط ليه واحد لا كلي بوبليك و واحد لا سيناتور ديال السيرتيف بلا راه هادوك لي زانفورماسيون اللي كاينين في ديك لاسيرتيف صحاح. بون لو كليون اش غادي يدير؟ غيفيريفي هاد لي زانفورماسيون على ديال السيناتور، و من بعد غادي تفتح واحد لا سيسيون شيفري اللي غادي يدوز فيها لو ترافيك شيفري ما بين لو كليون و لي سيرفور مزيان. ندوزو لا كونفيغ. اول حاجه اشنو غادي نديرو؟ اول حاجه هي ناكتيفيو الاس اس ال في اباتش. ناكتيفيو الاس اس ال ستادير غناجوتيو دي موديول تنهضروا على اتو انيبل مود اس اس ال مزيان is already enabled. ls غادي نمشي لمود ls mode enable لي موديول qui sont activés غادي نلقى هنا ssl مزيان. دابا غادي نمشي لي سيت available. عندي واحد لو فيشي ديال insa.conf وهنا عندي واحد لو فيشي ديال default-ssl.conf لا كونفيغوراسيون ديال الاس اس ال، حيت هاد الكونفيغوراسيون ديال الانسا هاد الفيشي ديال الانسا سي جوست بور HTTPS اون اوتر كونفيغوراسيون. جوست غادي نكوبي هاد default في insa-ssl.conf ls nano insa-ssl.conf. اشنو غادي نلقى هنا؟ غادي نلقى الديفولت البور اللي غادي يولي يليسن عليه هو 443 HTTPS مزيان. دوكيمنت روت غادي نبدلها، ما بقاتش عندي في HTML ديريكتومون، كاين في انسا مزيان. لي فيشي لوغ هنا SSL certificate file و SSL certificate key file. دونك اشنو اللي غادي نحتاجو؟
غادي نحتاج واحد لاسيرتيف وواحد لاكلي. كيفاش غادي نجينيريوهم؟ على ديال اوبن اس اس ال. اوبن اس اس ال requête غادي نوتيليزي x509 اللي غادي تعطيني واحد لاسيرتيف لي اوتو سيني مزيان. غادي نوتيليزي نود غير باش من هذيك لاكلي اللي غادي تعطيني ماشي في وقت ما بغيت نستعملها ولا وقت ما بغيت نريديماري ولا ريستارت السيرفيس اباتش غادي يطلب لي واحد المود باس. دونك بلا ما نديفيني انا المود باس ما كاينلاش. مود نعطيه لا فاليديتي النومبر دو جور 365 عام. هنا نيو كي une nouvelle clé. Utiliser l'algorithme RSA 1024. نقدر نوتيليزي 2048 مي شحال ما كبرت لا لونغور ديال لا كلي كنكون بليس سيكوريزي مي اون ريسك ديال نطيحو في لا كونيكسيون تقال لو سيرفور مزيان. اوت لو شومان ديال السيرتيف etc apache نحطها server.crt و kout ديال لا كلي etc apache 2 server.key. غيعطيني واحد ديزانفورماسيون خصني ندخلهم. معروض سيتي مراكش organization ندخل انسا unit name نخليها انسا server full qualified domain name ولا your name ندخل emsa.ma email address root.emsa.ma صافي. الا جيت لهنا cd رجعت لور ls غادي نلقى تكرياو ليا واحد لاسيرتيف وواحد لاكلي مزيان. نمشي نرجع للسيت افايلبل ونكمل لا كونفيغ اللي كندير. نانو نمشي قلت كوبيت قبيله فيشي انسا اس اس ال ندخل ليه فين احتاجيت لاسيرتيف احتاجيتها هنا. etc فين كاينه لاسيرتيف كاين apache 2 سلاش ss server.crt و لا كلي كاينه حتى هي apache 2 سلاش server.key مزيان. اشنو نقدر نبدل بيان نزيد واحد دايركتوري. علاش؟ حيت حاط واحد لو فيشي ديال لو فيشي .htaccess في الريبيرطوار اللي هو فيه لي ريغل اللي تقول لي باش ناكسيدي لهاد لو سيت خصني ندخل واحد اليوزر والمود باس. هو باش يشوف هاد لو فيشي خصني نعطيه هنا، خصني نقولها ليه هنا. كيفاش غادي نقولها ليه؟ يعني دايركتوري var www.html -ensa غنقولها ليه allow اشنو تندير، غنقولها ليه allow override all، يعني باش نقول ليه شوف هذاك لو فيشي ht.access. نزيد دايركتوري مزيان enregistrer وندير سيرفيس قبل ما ls سيت available. قبل ما نونجستري قلنا شاك نوفيل فيشي د config الا كريناه جديد خصنا نردوه enable. دابا عندنا هاد ensa-ssl.conf غير available ولكن خصني نردوه enable. to in site ensa-ssl مزيان.
d'abord il suffit redémarrer ou là reload charger la nouvelle configuration Apache. Apache.service journal service Apache de status service Apache de reload. كاين مشكل insta-ssl.com. نشوف واش هنا كاين مشكل. المشكل كاين في ديك allow override allow over مزيان نجي لهنا ونحاول ندخل https www.insa.ma avancer ajouter une exception confirme. انسى SSL علاش هادي فين فيها المشكل. شوف المشكل فين كاين دايركتوري سيرفيس اباتشي ريلود مزيان https ديماري واير شارك ونشوف الترافيك اللي كيدوز https www.insa.ma كيعطيوني واحد الحاجه خصني اجوتي علاش حيت ما فاتحش https www.insa.ma avancer ajouter une exception confirmer l'exception امين واحد مزيان بون دونك هنا لاكسي سيكوريزي خاك تبان هنا نون سيكوريزي غير باسكو السيرتيفيكا ولا لوطوريتي لي ثانيه لاسيرتيف ني با فاليد في لو نافيغاتور. نشوف لو ترافيك اللي داز بيان سور هنا عندنا كونيكسيون تي سي بي كلاينت هلو نشوف الاخر لا كونيكسيون الاخرى هنا هنا كلاينت هلو نشوف هنا كلاينت هلو لو كليون اللي بغا يكونيكتي على ديال HTTPS صيفط واحد لا كلاينت هلو اللي هو اللي هضرنا عليه قبيله. هنا شنو قلنا غادي يكون فيه الا هبطنا لتحت فين هنا signature hash algorithme يعني les algorithmes de hachage اللي supportés par هاد لو كليون. كنلقاو هنا شاوان هنا
النوم RSA. مزيان. غادي نجيو لو سيرفور. باش غادي يجاوبو لو سيرفور؟ لو سيرفور غادي يجاوب سيرفر هلاو سيرتيفيكيت، غيصيفط لاسيرتيف وغيصيفط معاها واحد لاكلي يشونجي اللي غادي نشوف هنا فين هي لاسيرتيف. بون هاهي حنا غادي نلقى سيرتيفيكيت. اشنو صيفط فهاد لاسيرتيف؟ صيفط كاع لي زانفورماسيون ديالو، جوت بوانسا لوطوريتي certification localité name. المهم كيصيفط كاع لي زانفورماسيون، كيصيفط معاهم واحد لاكلي. من بعد هنا غادي نشوفو الا شفنا هنا غادي نلقاو واحد نيو سيشن تيكت. كتفتح واحد لا سيسيون لي شونج غادي تكون شيفري، يعني كاع لي دوني. الا شفت هنا ابليكيشن داتا يعني لي دوني اللي تيدوزو غادي نلقاوهم encrypted application data، لي دوني كريبتي. مزيان، هادشي اللي بغينا. كونيكسيون سيكوريزي. جيسبر ما نكون نسيت والو. اي ميرسي.